بزاف ديال الوقت ولا بزاف ديال الناس كانوا مبتدئين. فالمبتدئين الاشكال اللي كيكون عندهم بسيط، okay. الاشكال اللي كيكون الاول عندهم وهو soit كيكونوا ما تيخدموش لانهم كيكونوش ثايقين في ديك الحاجه. هذا هو، انت ما تيقش في واحد الحاجه، donc اصلا ديك الحاجة باش انك غادي تبداها غطيح مرة وجوج وثلاثه. donc الا كنتي ما تيقش فيها، ملي كطيح غير المرة الاولى كتحكم عليها انه ما مزياناش، حيت بمجرد طحتي المرة الاولى حكمتي عليها انها كاملة ما هياش. ولكن راه حتى ملي غادي تجي تبغي تلعب كره القدم اول مرة وتحط لك الكره في وسط ال terrain وتبغي تضربها باش تخشيها في ال poteau، راه ما غاديش توصلها. الا كنتي اول مرة غتضرب ديك الكره، راه تقدر تضربها تخرجها لشي بلاصة واحدة اخرى. يعني it's okay، وحاجه عادية في الحياة انه ملي غتضرب المرة الاولى ما غاديش تصدق ليك، okay. يقدر تصدق، يقدر ما تصدقش، ولكن ملي كتولي كتضرب كل مرة راه كتولي كتجيبها في ال poteau وكتولي خدام مزيان. نفس الحاجة حتى في المجال.